diine islam duma la ngeen julli mu ne jamono ji lu mu xatee zamanu jamono ji xataayam bi nga am doomu toll lu toll noonu nga jël ko nga defee ko ngir yàlla jox ko yàlla yonent bi def ko ci àllu yow doo gëstu doo xool doo limbal mu ne ñu ngi jaajëfal yàlla di leen jaajëfal بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وصلى رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القران وتجاوز ما كان في تلاوه الناس والنسيان او تأويل كلمه عن موضعها او تأويل حق او تقديم او تأخير او زياده او نسيان أو تعويل غير أو رجل أو سكن أو تابع تلاوة أو قتل أو شراء أو غير لسان أو وقوف غير وقوف غير بيان أو متن أو تفصيل أو عودة أو جن أو إراب بغير مكان فكم منا على التمام والكمال والمحرم من كل الأرهاب فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وقنا قلب من كرهه ووفي الحق هم والعداء والقلب اللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمراض ولا تحرمنا بالشر والشقاوة والدلالة والطغيان ونقنا قبل الماء والخلل والخذلان أمنا بها بالنبي كريم والنفير من نفس كلا وبين وجوهنا يوم القيامة تكرك آمنا من النيران ويمن كتابنا ويقضي حسابنا وحكم ميزاننا بحقنا وحق سقامنا والسوار واصلنا في وسط الجنان ومنا سوى سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وحكمنا بدعاء حياتنا يتيقظنا بحق التوحيد والإنجيل والزبور والقرآن أعلنا جميع ما سألنا به في السن والبلاد وزدنا من فضلك الواسع وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد التائب الشريعة والبرهان الأحمد يا أرحم الراحمين اللهم وانفعنا بالقرآن العظيم وبارك في آيات الذكر الحكيم فتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم كلنا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخيرة القرآن وآتنا من كل بلاء الدنيا والآخرة بحرمة القرآن
وأدخلنا الجنة يا أمة سيدنا محمد بحق الله اللهم اجعل دعاءنا في الدنيا كريما وفي القبر وفي القيامة شفيعا وعلى صراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبينها وبين النيل والنهر سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما من فضل وجود وكرميا وكرميا اللهم اهدنا بهداية الإسلام وعافنا بهداية الإسلام ونجنا من النيران بكرامة الإسلام وأدخلنا الجنة المشفعة الإسلام وارفع درجاتنا بفضلك الإسلام وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة الإسلام يا رب والإسلام اللهم اجعلنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل هجن حسنة وبكل هجن أمة وبكل ركن نفعة بكل حين سنة اللهم اغفرنا في الألف ألفة وفي البحر بركة وفي الساء توبة وفي الساء ثوابا وفي الدين جمالا وفي الآل حكمة وفي الخالق إلا وفي الدار نورا وفي الدار سخاء رحمة وفي زايد الفتن وفي السين سنة وفي السين شفاء وفي السعادة السجن وفي الجاد الجاد وفي الجاه وفي الداء شهادة وفي الزايد وفي العين أمن وفي العين هنا وفي الفاء فلان وفي الكاف قربة وفي الكاف كفاية وفي اللام زلفا وفي الميم موعظة وفي النون نورا وفي الواو وصلة وفي الهاء هداية وفي اللام ذات وفي الياء يسرا وفي الياء يسرا وفي الياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الداعين أجمعين اللهم صل ثوابنا وما تلونا إلى سيدنا محمد عليه السلام وإلى أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى روح شيخنا وسيدنا وتجارة الله وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات لا يؤمن هو الله يعلمنا وإلى جميع أصحاب الخيرات والمؤمنين والمؤمنات اللهم ثم نتوجه وخذهم من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وعلى آله وصحبه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.